الصراحة الله الدراري، باش ما نكذبوش على الله، راه الصراحة نقولوها، راه ما كاينش اللي تكرس قد الجمهور، لا بالنسبة للرجاء لا بالنسبة للوداد. الجمهور داخل وخسر فلوسه والفلامات كيتشعلوا و90 دقيقة هو كيشجع، راه ما يمكنش اصاحبي. ونشوفوا اصاحبي داك المستوى ما تما مستوى بطوله هاوية عندنا الصراحة الله. راه ماشي الديربي اللي عالمي، راه الجمهور اللي عالمي، خسر رزقه ودخلوا 90 دقيقة هو كيشجع، لا بالنسبة للراجل لا بالنسبة للوداد. 90 دقيقة هو كيشجع. علاش؟ على اساس باش يدخل يتفرج في كره القدم. طلعوا ال niveau اصاحبي، طلعوا ال niveau، راه ما تما niveau، نهضروا في الواقع والصراحة هي هذيك اصاحبي. راه مستوى لا تلعب شي. كان الجمهور غير تمتع بالديربي وشاف الكره لا من هنا ولا من هنا غيخرج راضي. ولكن اخويا الصراحة الله ما كاينش، نهضروا في الواقع ما كاينش. يطلعوا ال niveau شي شوية للعيبيه. والله ملي كتشوف المنتخب الوطني في الفئات العمرية كتلقى صاحبي شي حاجة ما كايناش، وملي كتجي للبطولة صاحبي ما كاين شي. نهضروا في الواقع والصراحة والله ما كاينه شي بطوله بالله غير بم، وزيد عليها التضييع، حتى التضييع zéro اصاحبي. هذاك الكمامر اللي كيضيعوا والله العظيم الا zéro بالله، لا تضييع المباراة لا العيبيه زينين. كاين حاجة وحده اللي زوينة ورائعة هو الجمهور والتيفو وداك الشيء واعر صراحة بالله، ولكن الديربي عيان. نهضروا في الواقع، طلعوا ال niveau الدراري.